بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين. أولا أحيي بجميع المشاركين والمشاركات من أعماق قلبي وأقول لهم أهلا ومرحبا، الذين أرادوا أن يتعلموا اللغة العربية التي هي أفضل لغة على الإطلاق، وشاركوا معنا في هذه الدورة التي أقامها إدارة معهد اللغة العربية باكستان. لا شك يا سادة الكرام أن اللغة العربية لا تساويها أي لغة منزلة ومكانة ورفعة، هي تعلو وتسمو على جميع اللغات، لأن هذه اللغة العربية الله تعالى اختارها كلغة لقرآنه، لكلام الله سبحانه وتعالى. والله سبحانه وتعالى جعل هذه اللغة المقدسة لغة نبيه صلى الله عليه وسلم، وهي بصورة عامة هي لغة الدين، لغة المسلمين جميعا، هي اللغة التي توحد المسلمين سواء يعيشون في مشارق الأرض ومغاربها. فكل هؤلاء المسلمين الرابط القوي الذي يربطهم هي اللغة العربية الفصيحة. ومع الأسف الشديد يا سادة الكرام أن هذه اللغة نحن بالعموم على مستوى العالم محرومون من هذه اللغة. لا تجد في العالم كله قرية واحدة تتكلم باللغة العربية الفصيحة، لا تجد. ولكن في نفس الوقت نحن نرفع رؤوسنا اعتزازا وافتخارا بأن الله من على أهل باكستان أنهم وفقوا لتجديد قيمة هذه اللغة العربية الفصيحة حتى يعيد لها مكانتها ويعيد لها عزتها. فالله اختارنا أنا وأنتم وهنا ساكني باكستان العلماء الذين تعلموا اللغة العربية الفصيحة. الحمد لله ليست مدرسة في باكستان، وإنما أقول أنها مدارس كثيرة جدا، أن اللغة الرسمية في تلك المدارس هي اللغة العربية الفصيحة، والطلبة يلتزمون بتعلم أو بالنطق بهذه اللغة العربية. والذي يخالف بمعنى يرطن ويستخدم اللغات الأخرى، ففي تلك المدارس الكثيرة أن هذا الطالب هناك قوانين عندهم أن هذا الطالب يخرج من المدرسة ولا يبقى فيها عفوا. فلذلك نحن الله من علينا أن نبدأ بتعلم هذه اللغة العربية الفصيحة، ويجب أن نشكر الله سبحانه وتعالى على هذا الإلقاء في قلوبنا، أن الله سبحانه وتعالى ألقى في قلوبنا رغبة تعلم هذه اللغة العربية الفصيحة. فنبدأ بالدرس الأول الذي هو من أسهل الدروس هنا، ونحن اخترنا طبعا هنا المنهج الذي للناطقين بغير اللغة العربية في الجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة. هؤلاء المنهج الذي وضعوه للطلاب الذين لغتهم ليست عربية وهم مبتدئون تماما. فالمستوى الأول هم يبدأون من هنا. الدرس الأول هذا
هذا اسم إشارة. جيد. ويأتي بمعنى هذا یہ اردو میں اشارے کے لیے نقول یہ. فمثلا تقول هذا بیت، هذا بیت یہ گھر ہے. هذا مسجد یہ مسجد ہے. هذا باب یہ دروازہ ہے. هذا کتاب، هذا کتاب یہ کتاب ہے. هذا قلم یہ قلم ہے. هذا مفتاح یہ چابی ہے. هذا مکتب یہ مکتب ہے. هذا سریر، مکتب سے مراد یعنی ٹیبل ہے. اور هذا سریر یہ چارپائی ہے. هذا کرسی یہ کرسی ہے. ما هذا سوال کوئی کرے تو ما هذا بیت، ٹھیک ہے. هذا بیت کیا یہ گھر ہے؟ نعم هذا بیت، جی ہاں یہ گھر ہے. ما هذا یہ کیا ہے؟ هذا قمیص یہ قمیص ہے. تو اس کو بھی اسی طرح دوسرا سوال کر سکتے ہیں. هذا قمیص کیا یہ قمیص ہے؟ نعم جی ہاں هذا قمیص یہ قمیص ہے. هذا سریر کیا یہ چارپائی ہے؟ تو جواب کیا ہوگا؟ لا هذا کرسی، نہیں یہ کرسی ہے، یہ چارپائی نہیں ہے. هذا مفتاح کیا یہ چابی ہے؟ لا هذا قلم یہ قلم ہے. ما هذا یہ کیا ہے؟ هذا نجم یہ ستارہ ہے. ٹھیک ہے. تو اس کو انتم تحفظون هذا الدرس حفظا متقنا وهذه يعني طبعا استعملت فيها بعض المفردات كذلك والأسئلة كذلك عنها. جيد. تمارين تحلون هذا التمرين. ما هذا أنت تجيب عنه بنفسك، تقول هذا مفتاح. ما هذا فتجيب أنت. ما هذا جيد الذي أمامك. ما هذا وما هذا. جيد. تمرين نمبر 2. التمرين الثاني. هذا بيت کیا یہ گھر ہے؟ فأنت تجيب عنه. إذا كان بيتا تقول نعم هذا بيت، وإذا ما كان بيتا تقول لا هذا شيء آخر، تذكر اسم ذلك الشيء. هذا مفتاح، هذا قميص، هذا نجم کیا یہ ستارہ ہے؟ جيد. تمرين ثالث. اقرأ واكتب. اقرأ واكتب، تكتبون كذلك وتقرؤون كذلك. هذا مكتب، هذا مسجد، هذا قلم، هذا سرير. ما هذا كرسي. هذا بيت، لا هذا مسجد. ما هذا مفتاح. جيد. بارك الله فيكم. اليوم نكتفي بهذا القدر من الدرس وبهذه المحاضرة البسيطة. بإذن الله تعالى سوف نتقدم شيئا فشيئا ونتعلمه كشيء أساسي. هذا نحن قلنا أولا أن هذا الدرس أو عفوا هذه الحوارات أو هذه الدورة للمبتدئين والمبتدئات الذين ليست لهم سابقة في اللغة العربية، ما يعرفون شيئا من اللغة العربية أو يعرفون شيئا بسيطا جدا وهم طلاب المستوى الأول، لذلك نحن بدأنا معهم. فهذه لا نتعمق فيها، وإلا عادة نحن في الدورات نحن نكثفها وندخل فيها الأشياء والأشياء. مثلا نحفظ الطلبة الأحاديث ونحفظ الطلبة الأشعار وندرسهم يعني الإنشاء وأشياء نعطيهم، والمناهج تكون قوية جدا، الحوارات صعبة والمفردات تكون قوية أشد من هذه. ولكن هنا نحن بدأنا بأسهل شيء، وهذا لا شك أنه للمبتدئين تماما. فأرجو من الجميع أن يحافظوا على أوقاتهم، يوميا يسمعوا هذا الدرس ويحلوا الواجبات كذلك ويحفظوه حفظا متقنا. جيد. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.